هاي يمشي غادي كاينه rubrique تزيري المقنع، شوفوا معنا. السلام عليكم خويا لقمان، حبيت نوصل لك برك un petit message، كي تسلف عفسه على الناس ماذا بك ترجعها يا خو. يا موح يرحم بابك، كي تاكل بالله فما ما نقدرش ناكل ça fait une semaine مانيش واكله، donc s'il te plaît كول من اداب المائدة. صاحبي هو اسمه سليمان ومسمي روحه سلطان في الفيسبوك، حبيت نقول له يا خويا يا صاحبي تواضع. يا tata زهرة ça fait 3 ans راني نتبع في بنتك، فهمي روحك وعطي لي بنتك وانتهناي وخلينا نعيشوا حياتنا كما لازم. نقول لك يا شاهين لازم نتكل عليك ربي، وانت يا حنان jamais حتهناي. 40 اورو يسالهم عبد اللطيف العوقه ويجيبهم لي في الحومه. حبيت نقول كامل la jeunesse تاع الجزائر، بلادنا مليحة ما تخسروهاش، ماشي كي تقولوا ما كاش خدمة ما نخدمش، حنايا ماذا بينا بلادنا تسقم وتسقموا نتوما قبل. لازم يسمع امين، سلف الدراهم الامين، لازم يتصل معايا امين والامين كل عام هو بخير والسعادة. Thank you. Voilà شفتوا باللي كاينين واحدين اللي يحتاجوا الماسك باش يهضروا، وحده قالت لها الشباب ما يحرقوش، normalement ما ديرش ال masque، normalement تقول Normal. وثاني قالت حاجة مليحة بالماسك اللي بنت فاميليا ال maximum. كاين وحده اللي واحد عجبني اللي قال يمات واحد الطفلة تما مدي لي بنتك ونعيشوا حياة حلوة. Madame normalement تعقلي روحك ما ديرش سي انت قلت لنا la dernière fois، انت قلت لنا بلي انا ندير قناع، ما نقولش الحقيقة. ها قناع تسمى دوك هاد الشعر نزيد له قناع. قناع غير هكا بصح نقول ديما نقول الحقيقة. قول الحقيقة المرة النسيم حدوش. شوف نسيم نحي الشعر هذا هكذا c'est bon راني نبان راك تبان مقنع هكا صح. نسيم الله يهديك دير فيسبوك كي رجال هكذا واجوتينا، وانا ما تضحكنيش خويا، انت انسان لقيا صامت وفهمها كيما تحب من موت عليه. اسمع اعطيني la réponse la réponse la réponse اعطيه اعطيه ها هو هاي répondez له بهذا بصح قروابي répondez له بالقرد، répondez له بالقرد. بصح قروابي يعاود ي répondi، هو مروان يعاود ي répondi. انا قروابي شغل انا مروان. انت ب la voix تاعي. السلام عليكم يا ناسم يا خو، انا كنت نتيري برك ونطلب منك سماح ويعطيك الصحة ونموت عليك، وما ديرش فيسبوك parce que فيسبوك ماشي غير للرجال. شباب.